السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم أخوكم مروان ويناكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو بنكلمكم عن الفلتر، فلتر الماكينة. شوفوا وايد تركيب فلتر ثاني غير فلتر الوكالة، شو بيفرق وياكم، شو ما بيفرق وياكم، شو أضراره، ليش تبون تركبونه. هذا كله بنغطي، وبنتكلم بالذات عن فلتر فولنت. اخترنا فلتر فولنت لأن في نوعين، في نوع للبر وفي نوع للشارع. بنتكلم عن الاثنين بإذن الله. نبدأ بالسؤال يطرح نفسه، ليش نبغي نغير فلتر الوكالة؟ فلتر الوكالة ما يدخل وايد هو للماكينة، مسوايه بطريقة انه يبعد الغبار وهالاشياء قدر الامكان عن الماكينة. طبعا هالشيء على حساب الهواء، يدخل هو اقل للماكينة، فبالتالي عزم الماكينة يكون اقل. كل ما كان الهواء اللي يدخل الماكينة اكثر، كل ما كان عزم الماكينة اكبر. فنحن نستعمل فلتر ثاني اللي هو فلتر فولنت، حسب نزيد قوة الماكينة وندخل هواء اكثر. غير كمية الهواء عندنا شيء ثاني، الفلتر يدخل هواء بارد للماكينة، أبرد عن الهواء اللي موجود في النص عند الماكينة. الهواء البارد يكون فيه نسبة أكسجين أعلى من الهواء الحار، والأكسجين هو اللي يحترق في الماكينة، فكل ما زادت نسبة الأكسجين كل ما زادت سرعة الموتر وقوته وعزمه. هني عندي فلتر فولنت اللي أنا مركبنه، هني يدخل الهواء في البيب هذا الكبير ويدخل الماكينة. طبعا بتسألون ليش نحتاج فلتر؟ مو لو شلينا الفلتر بيدخل هو اكثر للماكينة، صح، بس بيدخل غبار في الماكينة. اذا شلينا راس الفلتر هذا تشوفونه اللي داخل، اذا شليناه بيدخل غبار للماكينة وبيخرب الماكينة، فدائما نحتاج راس للفلتر. الفلتر فولنت يسحب الهواء من مكانين، اول شيء في فتحة على اليسار وفي فتحة تحت بعد، فيسحب الهواء. في ناس يقولون لو تبطلون الكفر احسن عشان يدخل هواء اكثر، لكن ما بيفرق وياكم، لأن أصلاً يسحب من تحت وعلى اليسار الهواء اللي يحتاجه. فيدخل الهواء داخل الماكينة، الهواء يكون أبرد لأنه جاي من الطرف. لو كان جاي من النص هني هالمكان يكون حار، فالهواء يكون فيه نسبة أكسجين أقل، فيكون العزم أقل. حسب شي تشوفون دائماً الفلتر يكون على الطرف. الحين بنكلمكم عن الراسين اللي يتركبون على فلتر فولنت، الراس اللي يتركب حق الشارع والراس اللي يتركب حق البر. بس قبلها نبغى نخبركم، اذا بتركبون الفلتر دائما برمجوا الموتر. ليش؟ لانه بيفرق وايد. الفلتر بدون برمجه ما بيفرق وايد، لان الموتر مبرمج على نسبه معينه من الهواء. فاذا انتم ركبتوا الفلتر برمجوه عشان يتعود على النسبه الاكبر من الهواء. هايله هم نوعين الفلتر اللي عندنا اياهم. اللي على اليمين هو فلتر البر، بتلاحظون انه وايد غليظ، لو تشوفون من تحت بعد هذا انا مستعملنه يعني، فبتشوفونه شويه خايس. هذا وايد غليظ، هذا تفرونه مره واحده في الموتر وخلاص، لا تنظفونه ولا شيء، بس تخلونه مكانه، وهو يود الخياس وكل شيء. وايد فنان هالفلتر حق البر. لكن اذا تبون حق الشارع هذا الفلتر ما بينفع، بتحتاجون هذا الفلتر. هذا الفلتر احسن حق الشارع. هذا مو فولنت، هذا كينن، لكن الفولنت بالضبط نفس الشكل بس هي لونه ازرق. هذا مثل ما تلاحظون ما في وايد من الخلقة اللي برا، فيدخل هو وايد اكثر. لكن المشكلة ما ينفع حق الرملة وايد، لان الرملة على طول بتغطي هالفتحات كلها وبتخلي الفلتر ما يدخل هو. فهذا تستعملونه حق الشارع، وتقدرون تبدلون بين الراسين. الموضوع ياخذ يمكن 5 دقائق بس على السريع. تنظيف الفلتر قلنا هذا ما يحتاج تنظيف، هذا يحتاج تنظيف. كل فترة لازم تطلعونه تضربونه هو. في ناس يقولون او الشركة روحها تقول انه احسن ما تضربونه هو، ترشونه ماي من داخل شوي عقب تحطون الاويل برا، عندهم اويل ماله روحه تحطونه برا وتردون تركبونه. لكن اللي نسمعه نحن من الشباب هني انه بس يضربونه هو، وانا عن نفسي اضربه هو وارد اركبه. عقب كم مرة خلاص نبدل الفلتر هذا، لان هذا كل فترة لازم يتبدل، بس هذا لا، هذا بس تفرونه في الموتر وتنسون موضوعه. هذا والحمد لله. واذا عندكم اي اسئله نحن حاضرين وان شاء الله بنجاوب عليها وما بنقصر وياكم. والله يحفظكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.